الفرق بين المغرب وتونس أخرى. في المغرب يشدوا واحد فاطر يشد الحبس، يكمل رمضان في الحبس. انت انا كي نمشي للمغرب نحس روحي في دنيا اخرى. ساعة مرة حلمت لي انا روحت لتونس وانا غادي وليت نبكي، فقت نبكي. احنا دولة مسلمة من غير اسلام، فماش اسلام في تونس. كل شيء عندهم عادي، تو القهاوي محلولة. و كيما انا كي نمشي للمغرب يقولوا لي راهي تونس ضحكه، معناها تونس العباد الكل تتفرج فيها، علاش تونسكم هكا؟ تونس خايبة برشا، فهمت؟ اني انا نشجع الرستورانات محلولة والقهاوي محلوله. تي حرام توكل فاطر واحد عرضه عرضين ويعمل لي انا فاطر ونفطر في الفطاره، حرام. لهنا كل شيء عادي ويقيد لي على الحرية الشخصيه. لا، ماهيش حرية شخصيه، قلة حياء. قال لك ربي فان عصيتم فاستتروا. انا فاطره نفطر في داري يا خوي، انا مريض نفطر في داري، مش انا مريض نمشي للقهوه. ليه انا مريض؟